جالسة دايرها مالك غتهربي؟ جلسي مقاده. Ça va. لا يا خويا، اول مرة نطلع معاك. هكاك. ايمان 22 عام، في ساكنة في تيط مليل. قولي لي، مزوجه، مطلقه؟ خويا، باقي ما تزوجتش، جاوني الخطاب ما تزوجتش. انت عزبه؟ عزبه يا خويا. عزبه، هكاك. ما عمرك ما تصاحبتي، ما عمرك ما بغيتي، ما عمرك ما درتي سميتو عليه؟ قلبي طيب. ها؟ قلبي طيب. منين طلعتي وانت قلبك طيب؟ اش طيب؟ خلي داكشي من راكد. شنو اللي طيب؟ شنو طيب لك؟ طاب طاب واحد الدرجه. شنو اللي طاب؟ شنو هو اللي طاب؟ اشنو اللي طاب عندك؟ طاب، ربي اللي عالم به. شنو هو؟ القلب من الداخل. شنو هو عندك؟ شنو المشكل ديالك؟ تفرتت. شنو هو المشكل ديالك؟ نصب عليا واحد. اش داك؟ اش دالك؟ الكرامه. كيفاش كرم؟ يا ربي يا ربي في هاد النهار المبارك، يا ربي في هاد النهار المبارك، انا بغيت ليه كان يجي عم فابور هنا، كان يجي عم فابور، طمع فيا، شاف با خلا ليا الدار وخلا ليا الورث ولا يجي يدق، نخليه يعوم فابور، جاي ياكل فيا ويشرب فيا، ياكل فيا ويشرب فيا، وعطيته الفلوس، ما خليت ما عطيته، ما خليت ما عطيته، مال الدنيا عطيتها ليه. في الاخر ولد الهاربه مشى مع وحده، لا هي كيزين لا هي داكشي كامل مدلي. شوف انا، شوف القلده كي دايرة، شوف الشعر، جارجينا ما عندهاش بحال هاد الشعر. والله يا خويا، والله يا خويا تشوف الوقفة ديالي بحال شي عود محنحن، عود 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 كيدردك. مشى في الاخر ضيعني مع وحده، قسما بالله قالت بغي نمشي للميريكان، الميريكان بغي نمشي ليه. دابا هذا كان معاك، كنت مصاحبه انت وياه؟ كان يجي عندي. اش كان يجي يدير؟ يجي عندي باغي يوم في la piscine، مقوله عليه ما عندوش الريال، طوموبيل هي الاخرى. قال لي عاونيني بغيت نمشي ندفع نشري طوموبيل. قلت لي هاك اخويا، هاك واحد 2 المليون، عطيته 2 المليون باش يدفع. منين قلت لي فين الطوموبيل مشات. ومسحي ديك الكاميرا وحيدي ديك الحرام اللي دايرة في وجهك. ما دايرة حتى قلوه، ما نحويكش. لا. يا صحة ويا صحة يا اللي عدوة مولاها، يا اللي عدوة مولاها. باش ندير الكاميرا، وبغيت نقول لك الله ينعج جدك من هذا الموقع ده. اي يا شو كيدير، شو كيدير، شو كيدير، شو بغات تقلب الكاميرا بعض. يا صحة ويا صحة يا اللي عدوة مولاها، يا اللي عدوة مولاها، هي غابت الصراحة ويا رايح نلقاها تداويني. الو. سلام بخير بخير. الله يحفظك اختي، الله يحفظك. نجي لينا اختك وامك. الله. الله عدي وتي. واشرح لها.